السلام عليكم يا جماعة، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. لا تنسوا تحطوا اشتراك، like، subscribe، والمتابعة ممتعة. okay يا جماعة، مثل ما شايفين اللعبة القاتل مذكورة. بدنا ناخذ حمل. هلا نركب السيارة القاتل المقتولة طبعا، ناخذ حمل ونروح على نشوف وين منطقة. حاليا نحن عم نطلع نروح ناخذ الحمل. تمام، شوي شوي موجود مثل ما شايفين يا جماعة، في إشارة بال GPS. تمام، شوف الحمل شو موجود. يا جماعة بدنا ناخذ نروح على هولندا، امستردام بدنا نروح يا جماعة. والله بناخذ هالحمل، تمام، ناخذ الحمل وبنقول يا رب. هيك بس بس. تمام، هلا بنرجع للعملة. شايفين رينا. تمام. تمام يا جماعة، شوفوا هلا معنا على الحمل شركة البيرة. خلينا ننزل نفرجيكم شوي. تمام، خلينا نفرجيكم. شوفوا يا جماعة، حمل وراه صار بالقاطرة المقطورة طبعا. كلها شركة البيرة هيك، يعني لازم ناخذ على شركة البيرة. بيحسن ينط كمان يا جماعة، شوفوا يعني بيحسن ينط. تمام، هلا بنركب القاطع. تمام، ايوه هيك احلى. تمام، الله يسار. اتوقع يسار او يمين، ما اعرف والله. خلينا نرجع وننزل السيارة نشوف. مفتوح يسار؟ لا مسكر. okay، معناتها يمين. تمام، هلا بنلف اليمين. كمان يمين. في إشارة، لازم نوقف الإشارة. تمام، خلاص. تمام، طفينا الرباعي. هلا عم نستنى لبين ما يشتغل الإشارة تصير أفضل. والله بدي أفطر، خليني آخذ مية. شو ساعتين بدي أوقف لبين ما يفتح. ساعة 50 كيلو. الله، راح نطلع على الطريق الاوتوبان يا جماعة. الطريق الاوتوبان يعني الطريق السريع. رايحين على الطريق السريع. اتوقع في بنزين. تمام. تمام، لسه ما طلعنا على الطريق السريع، يعني راح نطلع. لسه احنا بطريق يعني بالستينات سبعينات حد طبعا. تمام، هلا بس نقطع هذا اليمين نصير بالطريق السريع يا جماعة. اوف، الله يستر. في حادث يا جماعة. والله ما نشوف. يعني نحسن نشغل غنية ونحكي مع بعض، يعني ما في مشكلة. يعني احكي واشغل غنية ما في مشكلة. خربطنا طريق. والله تم نحن لحالنا. اي نعم يا جماعة، شوف هون تمام. وهون وصلنا لنهاية الفيديو يا جماعة، ادعمونا ب like واشتراك، والسلام عليكم.